Bonjour tout le monde. اليوم راح نديرو معاكم des entremets au mousse au chocolat individuel. عندنا l'insert à l'orange, la mousse au chocolat base crème anglaise, وعندنا un sablé à l'orange. Ou bien sûr, on va le glacer avec un glaçage miroir chocolat. تبعوا معايا étape par étape. Tout d'abord, نبداو l'insert à l'orange. عندنا le jus d'orange 165 grammes. عندنا 55 grammes de sucre وعندنا 85 grammes la pulpe تاع les oranges. هنا la gélatine درت 5 grammes ودرت لها 3 cuillères à soupe تاع الماء. نديرو le sucre مع le jus d'orange. نديرو sur feu. نقعد نحرك فيه حتى يدير الغليه. كي يدير الغليه نحسبلو دقيقه. فوالا قلت لكم كي يبدا يغلي نحسبولو دقيقه. هنا نزيدو لا بولب دورانج. نعاود نردو سور فو نزيدلو 2 دقائق. فوالا هنايا نحطو لا جيلاتين تاعنا اللي قلنا 5 غرام de gélatine. درت لهم 3 cuillères à soupe تاع الماء. نحركهم بيان. نخلوه شويه يبرد نعمروه في هذا لو سيليكون هذا اللي يجوا صغاره. نخلوه شويه برك يبرد. فوالا انا دوك نخليهم دو بريفيرونس نديرهم في كونجيلاتور يباتوا. بور لا موس او شوكولا شوفوا واش عندنا، تبعوني بيان. حنخدموا اون كريم انغليز. عندنا 160 غرام تاع الحليب، عندنا 80 غرام كريم فريش ليكيد، عندنا 3 جون دوف، وعندنا 60 غرام سكر. هنا عندي 2 فeuilles اي دمي تاع لا جيلاتين اون فeuille. حاب يقول 5 غرام دو جيلاتين. انا نديرهم في الماء بارد باش يذوبوا ليا. نخليهم دو كوتي. عندي شوكولا، عندي 150 غرام دو شوكولا درتها او بان ماري، ذوبتها شوكولا نوار. نخدم هذيك امباسادور نوار، درتها او بان ماري. قلت لكم 150 غرام. دابور باش نبداو لا كريم فريش مع الحليب نخلطهم نديرهم سور فو. غير الغليه الاولانيه سي بون. لي 3 جون دوف قلت لكم نديرهم 60 غرام دو سكر. فوالا غير سخن لي. نرميهم اون 3 فوا. ما نرميش على خطره باسكو سخون الحليبه مع لا كريم فريش. هنا حنديرو كريم انغلاز كي تشوفوها شويه بدات تقالت. وتستيو بلا ماريس، زعما لا ماريس تاعكم تقعدوا تحركوا تحسوها بلي تقالت. ما رفتوها هكذا. ديروا لا تراس بصبعتيكم هكذا. كي ديروا هكذا تصيبوا هذاك الفوقاني مسيباري مع التحتاني، تعرفوا بلي لا كريم انغلاز تاعكم خلاص سي بون وجدت. فوالا دوك انا نردها في لا كاسرول. نقعد نحرك ما نحبش. الوغ هنا واش نديرو هكذا سخون. في دو جيلاتين تاعنا نعصروها بيان ونديروها لا كريم انغليز تاعنا. ونخلطو بيان.
Voilà. Donc هاد le mélange واش نديرو normalement on 3 fois sur le chocolat تاعنا اللي قلنا 150 غرام شوكولا نوار. فوالا نكملو كامل لا كريم اونغلاس تاعنا. هذه ليطاب كملناها نخلوه دو كوتي يولي طومبيراتور امبيونط باسكو مازالو سخون. نخليه دو كوتي ونزيدو نديرو سابلي ا لورانج. عندنا 140 غرام دو بور، عندي لا بانسي د سال، عندي ان اوف، عندي 270 غرام فارينه، وعندي 75 غرام سكر. هنا عندي ان زاز دورانج، عندي ان كويير ا ديسير فاني، وعندي ان كويير صغيره كافي على راس كويير صغيره كافي لا كانيل القرفه. والمول اللي حنخدم به بهذا لو مول سيرسو لي ديباسي لو مول تاعي لازم يكون يديباسيه. الوغ دابور نخدم لو كريماج. نحبط في باروا نزيد لي 75 غرام دو سكر. فوالا كي نشوف لو سكر دابلي مع لو بور نزيد الحبابات وندير لا بانسي د سال. فوالا لو كريماج تاعنا وجد. هنا عندي لا فارين قلنا 270 لا فارين اللي تاميزيه نحطها كامل. وعندي لا فاني لو زاز دورانج ولا بانسي كانيل. لا كانيل تجي مليحه مع لي زورانج. هاد لو سابلي يجي خفيف فوالا يبدا تنطم. فوالا لاباط تاعنا طمت. نخدموها tout de suite سي با لا بين تريح. شوفوا مينيموم نحطهم او فري 15 مينوت يشدوا وحديهم ومن بعد نديرهم ديريكتومون الفور قلنا 180 بريشوفي 180. فوالا لحقنا لا ديرنيير ايتاب. هذه لا موس شوكولا اللي خدمناها باز دو كريم انغلاز. عندنا لو مول سيليكون هادو قلت لكم وريتها لكم كي خدمنا لو بسكوي لو سابلي ا لورانج. وهذا لانسير ا لورانج. الوغ واش نديرو نعمرو ملاموس نديكم باش تشوفوا خير. ونطلعوه في لي كوتي كي نعمروه باش ما نخلوش لو فيد. هنا واش نديرو نحط لانسير. فوالا نطبقو شويه. فوالا ونعمر لو مول تاعي نكملو نعمرو حتى الفوق.
فوالا نعمروه بيان. لازم يجي ميم نيفو تاع لو مول. فوالا نديرو لا ميم شوز. نحطو لانسيغ لورانج تاعنا. نطبعوه شويه نعمرو لو مول. فوالا دوكا كملتهم كامل. دوك واش لازم ندير؟ نحطهم في كونجيلاتور. يا دو بريفيرونس انا كيما ننسيغ بيتو، هادي حنبيتها باش يشدو بيان، وبعد كي يوجدو ان شاء الله نولو ليكم.